تعال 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 تعال. هلا هلا لك منو؟ ضلعي ما ينسلع من الدنقه للدنقه، احبك طوخ. عين هذا الحكي عوفه. باوع اكو رجال خطيه متخربط دزوني عليه، زقاق 44 بيت ابو صبريه. زقاق 44؟ اي كان منطقتي هنا ترعرعت، هنا رويت. بيت ابو صبريه. بيت ابو صبريه؟ لك ذول شكل منشار، ذول جيران عمر. يعني تندله؟ شو ما ندله؟ اخوه ابو شكريه اصغر من عنده بس شوي سمين. هسه عوف اخوه، وديني على بيتهم بسرعة. اقول لك يا مدير. شنو هي؟ الاسعاف. ايش عليك بالاسعاف؟ ودينا على الرجال. مو قلت تبريدها حلو، صعدني خلينا ناخذ فره بيها. لك بابا ما يصير سيارة ما تدور، شلون اخذك بيها؟ ما حد يدش بيك شوي لان باردة. لك عيني وديني على الرجال الله يخليك راح يموت. شغل لي محمود انور. شو اسوي بيه؟ نسمع موسيقى ناخذ فره، ايش بيك؟ انت مو ضلعي. بس خلي اودي الرجال وارجع لك ما يخالف اوديه. انت عيني شايف. لك ابو صبريه. انت من دخلت مين؟ من راس الشارع منا. لقيت هذا مخضر؟ ايش بيه؟ شلون عنده مشمش ورقي؟ كان جيب الكيلو. لك شو علي بالمشمش؟ الرجال راح يموت وديني على الرجال. انت مو ضلعي. هاي شلون لك وهاي؟ بس خلينا ناخذ شو ما مشغل الويو. لك بابا من اطلع على شارع العمى شغلها الله يخليك. مع بالهم كوسر النفرات هسه. لك يا كوسر سيارة مال اسعاف وديني على الرجال الله يخليك. انت ابو صبريه؟ ايه ابو صبريه جار العمر، قلت له على اساس اخذ صبريه. ايه صبريه قال لي اصبر مو هاي الشتوية وراها ازوجك. وانا ظليت اصبر لحد ما صار وجهي اصفر. لك بابا انا شو علي؟ وديني على الرجال راح يموت الرجال يرحم امك. ايش بيه؟ عرس ما يصير جيراني هو. لك بابا متخربط وخابره وعليه. يعني عنده مثلا جلطة شيء. دقه هو عمره 104. اسكت. الو اي عيني دقايق واصل شوية تيهنا. شنو؟ شنو؟ ها؟ لك الرجال مات. ايوه. شنو العياط؟ مو هذا بيت ابو صبريه. ألف رحمة عليك أبو صبرية، غير تحكي ليش التأخير هذا؟ هو ما بسببك. ألف رحمة عليك أبو صبرية، أبو صبرية، أبقى لا تروح، عندك حبل؟ شو اسوي به؟ حتى نطلع بيه للنجف، عندي دفان إذا مهفة، ألف رحمة عليك أبو صبرية، أبو صبرية. اشتعل وينك لفته؟ الكوميديا على 1001، اضحك من كل قلبك.